السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة وفي أحسن الأحوال إن شاء الله. في الفيديو تاع اليوم غادي نبارطاجي معكم واحد التورته منعشة بمذاق الحامض، كتجي زوينة لذيذة والمذاق ديالها كيجي رائع جدا. باش نحضروا هاد التورته كنحتاجوا المقادير التاليه: كاس ديال سكر حبيبات، كاس الا ربع كاس ما عامرش، كاس الا ربع تاع زيت المائده نفس القياس، جوج بيضات، قبصه ملح باش كنصحوا الذوق، جوج بيكن باودر، جوج اكياس ديال خميره الحلويات، قشور ليمونه، جوج بيضات على ما اظن واقيلا ذكرتهم، وكاس ديال الحليب عامر. وبالنسبه للدقيق كنحتاجو جوج كيسان ونص ديال الدقيق الابيض، دقيق الفورس. صافي هادو هما المقادير اللي كنحتاجو بالنسبه للكيك. المقادير ديالها موجودين في اي منزل، مقادير بساط. بسم الله على بركة الله. غادي نبداو في تحضير الكيك ديالنا. كناخذوا واحد البول اللي غادي نطربوا فيه المقادير تدريجيا. في الاول كناخذ جوج بيضات، بسم الله، مع كاس لاروب ديال سكر حبيبات، وكنطرب هاد البيض مع سنيده مزيان حتى يولي اللون ديالها ابيض. من بعد ما كنطربوا البيض مع سنيده كنضيفوا الزيت. دائما كل عنصر كنضيفوه كنطربوا شويه. كنضيف الحليب، وما ننساش هذاك القشور ديال الحامضه، ومع قبصه ملح باش نحسنوا الذوق. دائما كنطربوا الكل مزيان، وكنضيفوا الدقيق شويه بشويه مع جوج اكياس ديال خميره الحلويات. من بعد ما طربنا الكيك ديالنا مزيان بالطراب، هكا تيكون لا تيكستور ديالها. كناخذ المول العجيب، كندهنو بشويه الزيت اولا الزبده، وكنرشو بشويه الدقيق الابيض، وكنوضع فيه الخليط هذا ديال الكيك. دائما كنرفع يدي الفوق، عاد كنفرغ الخليط
باش كيدخل ليا الهواء في هذاك العجين. صافي من بعد ما كنفرغ الخليط ديالي كامل تنكون مسخنه الفرن ديالي على درجه حراره 180 وكندخل الكيك ديالي ما بين 20 حتى ل 25 دقيقه حتى كيطيب. عاد ندوزو للمرحله الثانيه ديال الكريمه الحامض كيفاش كنحضرها. صافي دابا غادي ندي الكيك ديالي للفرن باش يطيب. بعد ما طاب الكيك ديالي خرجته من الفرن. دابا غادي ندوز باش نحضر الكريمه باش غادي نزينو. لتحضير هاد الكريمه هادي كنحتاج 3 المعالق ديال حليب بودره، 5 المعالق ديال سكر حبيبات، 3 المعالق ديال كريم باتيسير، عصير حامضه. هذيك الحامضه اللي حكيت القشور ديالها ودرتهم في الكيك، العصير ديالها كندير به الكريمه مع كاس ديال الماء. صافي كناخذ الكاسرونه كنوضع هاد المكونات كامله في هاد الكاسرون ديالي. بسم الله. كنوضع هاد المكونات كامله هنا. صافي كنضيف العصير ديال الحامض والماء. صافي كنخلط الكل مزيان وكندير الكاسرونه تاعي فوق نار هادئه مع تحرك ما نقطعش التحراك باش ما يتلصقش ليا من القاع ديال الكاسرونه ويتحرق حتى كيبان لك الخليط بدا كيعقاد شويه كيولي على شكل كريمه. صافي كنطفي على النار وكنصب هاد الكريمه هادي في الوسط ديال الكيك. دابا غنديه باش نطيبو ونرجع ان شاء الله. هذه هي الكريمه ديالها البنات من بعد ما وجدات تيكون الشكل ديالها هكا. صافي كنصبها هنايا في الوسط ديال الكيك. صافي كنقادها كنحاول نقادها ما حتى باقا سخونه باش كتاخد البلاصه ديالها في هذا الفراغ. ثقوا بيا كتجي هاد الكريمه المذاق ديالها تيجي رائع ومنعش، خصوصا من بعد ما كنحطوها في الثلاجه حتى تتبرد تماما كيجي المذاق ديالها رائع جدا. صافي ملي كنوضع الكريمه ديالي في وسط الكيك كناخذ شويه الشوكولاته كندوبها في باماغي وكنزينها على شكل خطوط على هذا الشكل هذا. صافي كنحطها في الثلاجه حتى كتبرد، عاده كنتناولوها بارده كتجي زوينه ومنعشه. هكا تيكون الفيديو ديال اليوم وصل النهايه ديالو. الى فيديو اخر ان شاء الله، وما تنساوش تدعموا القناه بلايك. وبالنسبه للناس الجداد اللي اول مره كيزوروا القناه فضلا وليس امرا كنتمنى يشتركوا في القناه ويفعلوا الجرس باش يتوصلوا بجديد الفيديوهات. والى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.